استكمالا لسلسلة سفرية الهند. المهم بعد ما طلعنا الشنط، هحكي لكم بقى بعدين موضوع الشنط ده. جعانين، الوقت متأخر. المهم نزلنا في المنطقة، مفيش حاجة، مفيش مطعم فيه أكل يعني نعرفه نفهمه. حتى الحاجات العادية برياني مفيش. دخلت مطعم لقيته بيجيب أكياس ويحط فيها عدس ورز وينفخ فيها ويرجعها ويديها للناس. دي الوجبة الموجودة، يا إما تشتري عيش. فاحنا قلنا الأسلم نشتري عيش. فالمهم قلنا له عايزين عيش. الراجل عندهم الفرن القديم الحلو دوت. فواحنا واقفين هم حاطين الدقيق في قلب بانيو كده كبير. دخل فار، دخل جوه البانيو ده. فالراجل اللي واقف على الفرن راح اجتهد وقعد يطارد الفار لغايه ما ما زنقه، وراح ماسك حديده ضارب بيها الفار على دماغه. المهم بنفس الحديده راح مطلع لنا العيش من قلب الفرن وراح مديهولنا. فاخويا بيقول له ايه ده؟ فهو مش يعني استجمع كل مهاراته اللغويه وراح قايل له فاير، فيما معناه ان النار طهرت الحديده، خلاص انت كده في الامان. فعشنا انا واخويا والفار والحديده ورغيفين العيش في سلام وامان. طلعنا الفندق، ادينا العيش لاهالينا عشان ياكلوا، عشان هم جعانين، واحنا نمنا خفاف خفاف عشان الدايت.